مولاي عبد الله. جينا نحضروا ال Gaming Award، اجواء زوينة وناس فنانة غادي يكونوا معنا. ان شاء الله تكون اول تجربه زوينة وغادي نشاركها معكم كاملين. يلا نروح. Story of a man who believed in himself. Before any احسن streamer في المغرب. وهذه غير البداية. بغيت نولي من بين افضل صناع المحتوى. دعمكم كيعني ليا بزاف. خليونا نوصلوا هذا المحتوى المغربي للعالم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.